ويا ليت من يدخل مع باب القدوم ما ودعه بكرة على باب الرحيل، ويا ليت من تسكن وراء صدر الكتوم تجنح بها الذكرى علي بجنح ليل. عيني لحقها قل شوف وقل نوم، ودمعي على دمعي من الضيقة يسيل، وقلبي بقايا حطام وجدار مهدوم تحت ما تاجر نبيت ولا مقيل، وجسمي بلد مهجور وطلال ورسوم، صحيح من برا ومن داخل عليل، لكن عسى بنت السحايب والغيوم غيباتها سجة، ومن هذا القبيل معها تحت سدرة تصلفقها سموم، كني على شرفة قصر بضفاف نيل، ومع غيرها وش غيرها، على العموم في غيرها التفكير صعب ومستحيل.